الأسس القويمة تمضي في كل المراحل، ازرع الخير عليهم واستمع دوما إليهم، كي تعش بالحب فيهم ترتقي عرش الفضائل. كن على درب التفاؤل، عش حياتك بالفضائل، وابتسم للغير تلقى بيننا أعلى المنازل. بالمصاعب لا تبالي إذ تحديت الليالي، وإله بالمعالي أنت في ركب الأوائل. يا أخي بالله اسمع، ارتضي الأقدار واقنع، آملا في الناس تزرع تحصد الخير سنابل. تسري في درب الريادة طامح ترجو الإفادة، إن تشأ فيض السعادة لا تكن بالذكر غافل. على درب التفاؤل، عش حياتك بالفضائل، وابتسم للغير تلقى بيننا أعلى المنازل. بالمصاعب لا تبالي إذ تحديت الليالي، وإله بالمعالي أنت في ركب الأوائل. اهلا وسهلا غزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية. كي دوزتوا عيدكم مزيان؟ كنتمنى تكونوا دوزتوه كيف ما تمنيتو كيف ما بغيتو. الصراحة ما كسبش نحط لكم الفيديو في الحين، حيت كنت من وراء العيد صراحة كنت عيانه شوية. دابا عاد كتاب اني نمونطي لكم الفيديو هكذا ونقادو باش نبارطاجيه معكم هكذا تشوفوا كيفاش دوزت النهار ديال العيد ديالي. واخا ملي كنقولوا العيد كنقولوا صله الرحم، كنقولوا الاحباب، كنقولوا العائلة. وبحكم اني انا بعيدة في واحد المدينة اللي ما كاين فيها حتى شي واحد هكا من العائلة ولا، كنخلق الجو انا وراجلي ووليداتي. وانا كنحماق على شي حاجة سميتها العادات والتقاليد، وكنبغي كل مناسبة نعطيها القيمة ديالها. هكذا كبرت في دارنا الحمد لله، بقاو ذكريات اللي زوينة. وكيف ما حتى حنا تعلمنا من والدينا هاد الاجواء وهاد التقاليد، حتى وليداتنا بنفسهم خاصنا نعلموهم حتى هما هاد الاجواء وهاد التقاليد. و الا كبروا في هاد الاجواء من طبيعة الحال وحلوا عينيهم في هاد الاجواء هادي، اكيد حتى هما غادي تكبر عندهم هاد الثقافة ديال هاد المناسبات وديال هاد العادات والتقاليد ديالنا اللي بصح ما خاصهاش تقطع. وكنبغي نبارك لكم العواشر واخا العيد فات ماشي مشكل، عواشركم مبروكه ونتمنى تكونوا عيدتوا بخير وعلى خير، والله يحفظكم ويسر اموركم ويخلي لكم كل عزيز وغالي على قلوبكم. هنا حبيباتي هذه الطبيله ديال اللي خاصها تكون متميزة ومبهجه. وهنا كيف ما كتشوفوا درت حريشات، الكريب، هنا واحد الكيك، المسمن اللي صراحة ضروري المسمن كنبغي نديرو هكذا في الاعياد. وهنا هاد البلاطو ديال الحلوى اللي شاركت معكم. فطرنا وعيطنا للعائلة، هضرنا مع الاحباب مع العائلة، ودرنا التصاور اللي ضروري غادي يبقاو لينا ذكريات ويبقاو ذكريات للوليدات ديالنا. صافي من بعد هنا رديت هكذا الغدا. هنا كان نحط في الغديوه ديالنا غادي نتغداو. وسبحان الله العيد كيكون واحد الفرحة سبحان الله في قلوبنا. ملي كنا صغار كنا كنفرحوا بالحويجات اللي غادي نلبسوا، كنكونوا فرحانين. وحتى ملي كنكبروا، كنفرحوا بهذا النهار هذا سبحان الله، باللي غادي شنو غنوجدوا، شنو غنلبسوا الوليدات ديالنا. كتبقى الفرحة سبحان الله في هاد الاعياد، دائما كتبقى فرحه وحده، كيف الكبير كيف الصغير، غير الافكار هي اللي كتكون تغيرات وصافي. صافي هنا الغديوه ديالنا. ونهار العيد انا كنركز على واحد القضية، كنبغي نفيق بكري واخا كنكون مسهرسه، وراكم عارفين كيكون رمضان كنكونوا كنجمعوا الدار، هادي راه هادشي يعني في كل عند كل سيده. صافي ولكن ما كنبغيش هكا يعني واخا كنكونوا عيانين كنبغي ضروري ضروري نفيق بكري، كنبغي نوجد هكا الفطور ديالنا بكري، الغديوه حتى هي. صافي تغدينا، نعسو وليداتي شوية حيت هما فاقوا بكري، كيفيقوا مبوقين مساكن ما قادرينش يفيقوا. راجلي حتى هو تكا هكا نعس شوية، انا غسلت الماعن جمعت الدار، راكم عارفين. بيننا أعلى المنازل بالمصاعب لا تبالي، إذ تحديت الليالي وإلى هام المعالي، أنت في ركب الأوائل، فيك أخلاق عظيمة بالمفاهيم السليمة، وعلى الأسس القويمة تمضي في كل المراحل، ازرع الخير عليهم واستمع دوما إليهم، كي تعش بالحب فيهم ترتقي عرش الفضائل. وهادو الحويجات ديال لوليداتي، كنلبسهم انا حتى العشية هكذا باش غنخرجوا كنلبسهم ليهم. اما الصباح كنبغي نركز على لباس تقليدي، لا حنا الكبار لا الوليدات ديالي حتى ما كنبغيهم، داك الصباح يفطروا ويتصوروا بلباس تقليدي. صافي هادو هما اللبيسات ديالهم، غادي نلبسهم ونقادهم ونعطرهم ونخرجوا ندير لهم التصويرات هكذا على برا، ونخليكم حبيباتي مع الفيديو. بالمصاعب لا تبالي، إذ تحديت الليالي وإلى هام المعالي، أنت في ركب الأوائل، فيك أخلاق عظيمة بالمفاهيم السليمة، وعلى الأسس القويمة تمضي في كل المراحل، ازرع الخير عليهم واستمع دوما إليهم، كي تعش بالحب فيهم ترتقي عرش الفضائل، كن على درب التفاؤل حياتك بالفضائل، أميرة للغير تبقى بيننا أعلى المنازل، بالمصاعب لا تبالي، إذ تحديت الليالي وإلى هام المعالي، أنت في ركب الأوائل. يا أخي بالله اسمع، ارتضي الأقدار واقنع، آملا في الناس تزرع، تحصد الخير سنابل، تسري في درب الريادة، طامح ترجو الإفادة، إن تشأ فيض السعادة، لا تكن بالذكر غافل. على درب التفاؤل عش حياتك بالفضائل، وابتسم للغير تلقى. وهنا حبيباتي من بعد ما مشينا تقهوينا جلسنا هكذا على خاطرنا، لعبوا الوليدات، جينا هنا تعشينا. الحمد لله داز النهار اللي زوين بزاف. كنتمنى حتى نتوما تكونوا دوزتوا نهار زوين واستمتعتوا مع الاحباب مع العائلة ومع الازواج ديالكم مع الوليدات ديالكم. كنبغي نقول لكم حبيباتي، وصلت نهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم، الى اللقاء. كنضرب لكم موعد فيديو قادم ان شاء الله. وكنبغي نقول لك حبيبتي اذا وصلتي حتى لهنا ما تنسينيش من واحد اللايك فضلا وليس امرا. كن على درب التفاؤل، عيش حياتك بالفضائل، وابتسم للغير تلقى بيننا أعلى المنازل، بالمصاعب.